سورة الملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. زیر کو اور باریک کریں. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت. الذي خلق الموت. الذي خلق الموت والحياة. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم
أيكم أحسن الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا नून की पेश को और गोल करें और होंठों को गोल करें الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا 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 पढ़ें الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور लाम साकिन को ध्यान से पढ़ें फिर से وهو العزيز الغفور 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 ज़बानी وهو العزيز الغفور وهو العزيز الغفور ज़बानी الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع الذي خلق سبع سماوات طباقا तो को मोटा करें سماوات طباقا الذي خلق سبع سماوات طباقا पढ़ें
خلق 7 سماوات طباقا الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر هل ترى من فطور ऊंची आवाज से ثم ارجع البصر كرتين ثم ارجع البصر كرتين ثم ارجع البصر كرتين ينقلب ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر إلي नहीं है ينقلب إليك البصر ينقلب लाम की जेर को बारीक करेंगे
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر خاسئا ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير पढ़ें ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا زينا السماء الدنيا ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين رجو नहीं है रुजू وجعلناها رجوما للشياطين ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها
बिमसाबीह, बीह। या कौन सी है? कौन सी है? जी। और हा पर सिर्फ ज़बर है, खींचना नहीं है, लंबा नहीं करना इसको। फिर से पढ़े वलक़द ज़य्यन्ना अस्समाअ दुनिया बिमसाबीह वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन। रुजूमन, रा को मार्क करें, इसकी पेश को ज़बर नहीं पढ़ना। वअअतदना लहुम अज़ाबस सईर। وأعتدنا لهم عذاب السعير। وأعتدنا لهم عذاب السعير. शुरू से पढ़ें वलक़द ज़य्यन्ना अस्समाअ दुनिया बिमसाबीह वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन वअअतदना लहुम अज़ाबस सईर। وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وبئس المصير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وبئس المصير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وبئس المصير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وبئس المصير.